بدأ فصل آذار حتى تجد الكثير من الأطفال والعائلات يتطلعون للخروج إلى الحدائق والمتنزهات، حيث تتفتح الأزهار وتهل النسمات الدافئة. وما بين تلك التطلعات والتحديات الواقعية يصطدم الكثيرون بأعراض مزعجة تصيب الملايين من البشر. نعم، إنها الحساسية الموسمية التي يظهر أغلب أعراضها على الجهاز التنفسي وفي العينين، وتعرف علمياً باسم حساسية الربيع أو الحساسية الموسمية. وتعود الأسباب الأساسية وراء انتشار الحساسية الموسمية إلى تناثر حبوب اللقاح التي تطلقها النباتات والأعشاب في الهواء في تلك الفترة من العام، وتتسبب تلك الحبوب بدورها في حدوث ردة فعل عكسية من الجهاز المناعي للإنسان. ووفقاً للأبحاث العلمية فإن الإنسان يطلق جسيمات مضادة تهاجم مسببات الحساسية تسمى بمادة الهستامين، وتتسبب تلك المادة في زيادة سيلان الأنف والحكة في العينين، قشحاً وعطساً وحكة بالجلد، بخلاف الاحتقان في الحلق واللوزتين، جميعها أعراض قد تظهر على المصابين بمرض الحساسية الموسمية، وتحتاج في بعض الأحيان إلى تدخلات طبية بمضادات حيوية وبخاخات للأنف وقطرات للعينين. وكانت منظمة كلايمت سنترال المعنية بالمناخ قد حذرت في تقرير لها من طول مدة الحساسية الموسمية خلال فترات الربيع والخريف، وذلك نتيجة التغيرات المناخية وانبعاثات غاز الاحتباس الحراري. وعلى ما يبدو فإن متعة الطقس الدافئ وزقزقة العصافير وتفتح الزهور له ثمنه، ولكن ما يخفف من وطأة أعراض الحساسية الموسمية شمس الربيع التي لها الكثير من الآثار الإيجابية في تعزيز الصحة النفسية والبدنية بحسب الكثير من الأبحاث العلمية.